بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على عبد الله ورسول الأمين وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وعمل بسنته إلى يوم الدين. وبعد، فيقول الله تبارك وتعالى: حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل لغير الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا، فمن اضطر في مخمصة غير متجالف لإثم فإن الله غفور رحيم. هذه آية عظيمة من الآيات الفريدة في كتاب الله تبارك وتعالى، التي بين الله تبارك وتعالى فيها نعمته على هذه الأمة. وكان نزولها يوم عيد عظيم، وهي يوم عرفة، في يوم الحج الأكبر، يوم حج النبي صلوات الله وسلامه عليه في يوم جمعة. هذه الآية أولا جاء فيها تفصيل ما حرمه الله تبارك وتعالى على أهل الإيمان من بهيمة الأنعام من المحرمات، محرمات الأطعمة. قال جل وعلا: حرمت عليكم الميتة. حرمت بالفعل هنا مبني لما لم يسمى فاعله، ولا شك أن المحرم هو الله تبارك وتعالى، لأنه لا يحل ولا يحرم إلا الله. والبناء هنا لما لم يسمى فاعله لأن هذا أمر واضح، لوضوح الأمر، ولأنه يعني كأنه لا حاجة إلى ذكر المحرم، وذلك أن الذي يحرم من بداهة الأمر عند المؤمنين أنما هو الرب الإله الذي لا إله إلا هو، فهو الذي له حق التحليل والتحريم، هو الذي يحل لعباده ويحرم ما شاء سبحانه وتعالى. إن الله يحكم ما يريد. حرمت عليكم الميتة. الميتة كل ما يموت من بهيمة الأنعام التي أحلها الله لنا، أحل لنا أكلها، كل ما يموت حتف أنفه بدون الذكاء الشرعي، بأي وسيلة أخرى من الوسائل دون الذكاة الشرعية فهي ميتة. والدم، الدم وقد جاء مقيدا بأنه المسفوح، يعني ما يسفح، سواء كان وقت الذكاة أو ما يؤخذ بالفصد، يفصد عرق من الذبيحة ثم يتلقى فيها الدم، كما كانت تفعل العرب. فإن العرب كانت تأكل الدم من البهيمة الحية، مع إبقائها البهيمة حية تفصل عرق، يأتوا إلى البعير فيقطع عرق من عروقه، ثم يضع عندما يشخب الدم تحته يعني إناء، حتى إذا امتلأ هذا الإناء يعني قفلوا يعني هذا الفصد ولحموه، ثم إذا جمد هذا الدم أكلوه. فهذا الدم المسفوح سواء كان بالبهيمة وهي حية أو عند الذبح، ما يهدر عند الذبح. وقد جاء هذا التقييد في قول الله تبارك وتعالى: قل لا أجد فيما أوحي إلي محرما على طاعم يطعمه إلا أن يكون ميتة أو دما مسفوحا أو لحم خنزير. أما غير ذلك من الدم فإنه ليس بحرام، كالدم الذي يبقى في العروق بعد الذبح وتصفية يعني البهيمة من الدم. قد يبقى في عروقها شيء من الدم، أو يبقى على اللحم شيء من الدم، فهذا ليس
يعني نجسا وليس حراما أكله. كذلك الكبد، فإن الكبد فيه نسبة كبيرة من الدم تكون فيه، فهو مباح كذلك. وقد جاء في الحديث: أحلت لنا ميتتان ودمان، أما الميتتان فالسمك والجراد، وأما الدمان فالكبد والطحال. ولحم الخنزير، والخنزير الحيوان المعروف ونص عليه بالذات لأن الله تبارك وتعالى حرمه، وكان بعض أهل الكتاب من النصارى يعني أباحوه، وهنا نص الله عليه لشدة نجاسته ولخبثه فحرمه الله تبارك وتعالى، فقال: ولحم الخنزير، أي ولا شك أنه يدخل فيه كل ما هو تابع لهذا اللحم كشحمه وكبده ويعني بقية أعضائه، فكلها لا شك أنها داخلة يعني في لحم الخنزير، وهذا قضية إجماعية. وما أهل لغير الله به، الإهلال هو رفع الصوت، يقال رفع كل من رفع صوته أهل به، ومأخوذ من الهلال، وذلك أن العرب كانت تتراءى الهلال فإذا رأوه رفعوا أصواتهم ابتهاجا بشهر جديد، فسمي بعد ذلك للتغليب كل رفع صوت عند أمر ما إهلالا. والمقصود هنا ما أهل لغير الله به، يعني ما رفع الصوت عند ذبحه، كما كان العرب ترفع أصواتها وتذبح لغير الله، فعند بداية الذبح تقول باسم مثلا اللات، باسم العزى، باسم الكعبة، باسمي، فتذكر اسما غير اسم الله تبارك وتعالى على الذبيحة. فكل ما ذكر عليه اسم غير اسم الله، سواء كان هذا بالإهلال اللي هو هذا رفع الصوت به كما هي العادة والتغليب، أو كان سرا كذلك، يعني أسر شخص في نفسه وعلمنا أنه عندما ذبح على غير اسم الله تبارك وتعالى فهذه نجسة، وذلك أنها لم تستحل باسم الله تبارك وتعالى، فإن الله هو الذي يحلها باسمه سبحانه وتعالى. أنت لا تذبحها ولا تتسلط على هذه البهيمة إلا إذا أباحها الله لك، الذي خلقها سبحانه وتعالى، فالذي خلقها هو الذي أمر أن تذبح باسمه، فإذا ذبحت على غير اسمه يصبح تعدي وتكون هنا نجسة، وهي من جملة يعني المحرمات. ثم ذكر الله تبارك وتعالى بعض الميتات التي تموت بغير الذكاة الشرعية، فقال: والمنخنقة. المنخنقة ما تخنق فتموت، سواء تخنق باليد أو بحبل، أو تخنق نفسها، أو تدخل رأسها يعني في مكان ضيق فتختنق فتموت، بأي صورة من صور الخنق. والموقوذة، الوقذ هو الضرب على الرأس، ضرب يقتل، كان تضرب بعصا أو تضرب بمطرقة، أو تؤخذ يضرب رأسها بحجر أو بالأرض، فهذا كله وقيذ، فهذا الوقذ. فالموقوذة المضروبة على رأسها ضربة يعني تقتلها. والمتردية، التردي هو السقوط من مكان عالي، كأن تكون هذه البهيمة على مكان عالي، سطح أو جبل، ثم تقع فتموت بوقعتها هذه، سواء كان هي تردت بنفسها أو يعني دفعها أحد فألقاها. والنطيحة، نطيحة المنطوحة، وهي ما تنطحها مثلا أختها فتقتلها، شاه تنطح شاه، أو ثور ينطح مثلا غيره، أو ينطح عنز. إذا كل ما مات بالنطح من بهيمة لبهيمة فهذا أيضا كذلك من جملة الميتات. وما أكل السبع، ما أكل السبع ما ذهب إليها السبع يفترسها، والسباع كل ذي ناب، مثل يعني الأسد، الفهد، الذئب، الثعلب، عدا على شيء فنهشه، فهذا ووجدناه قد قتله، فهذا لا شك أنه يعني ميت.
قال جل وعلا إلا ما ذكيتم. إلا ما ذكيتم، إلا هنا لا شك أنها ترجع إن شاء الله على الصحيح إلى كل هذه المذكورات، يعني إلا ما أدركتموه من هذه المذكورات فذكيتموه. ومعنى ذكيتموه يعني لحقتوه قبل موته فذبحتموه، ومات بالذكاة الشرعية، يعني هذا بالذبح وإخراج الدم من عروقه. ثم قال جل وعلا وما ذبح على النصب. يذبح على النصب، على الأنصاب. الأنصاب كل ما يقام من علامات للشرك، سواء كان صنم أو وثن، حجر، أي شيء ينصب ليعبد من دون الله، يطاف به، يتبرك به، يسأل من دون الله تبارك وتعالى، يعبد الله تبارك وتعالى عنده بعبادة لمشرعها، كل هذه أنصاب. فكل ما ذبح عند النصب تقرب إلى غير الله تبارك وتعالى وذبح على غير الله تبارك وتعالى فكذلك ما ذبح على النصب. ثم قال جل وعلا وأن تستقسموا بالأزلام. أن تستقسموا بالأزلام، تستقسموا تطلب القسمة بالأزلام. الزلم مفردها زلم جمع. الزلم هو السهم الذي ليس له نصل، سهم ليس له نصل. وكانت العرب تستقسم بهذه الأزلام عن طريق القمار، وفي استقسام ثاني اللي هو عن طريق معرفة البخت والحظ. مقامرة هو أن يأتي 10، كان يأتي 10 يشتركون في بعير مثلا، وفي 10 أسهم، 7 منها لا تكسب خاسرة، و3 أسهم تكسب. السهم المعلى، وسهمان بعده اللي هو السفيح والمنيح. المعلى كان من يخرج له يأخذ نصف الذبيحة، والسهمان الأخريان يأخذ الربع والربع. فالذبيحة هذا البعير يأخذه بعد ذلك 3 الذين يكسبون، و7 يخسرون، فيخسرون رهانهم. فهنا استقسموا بالأزلام، طلبوا القسمة عن طريق هذه الأزلام. فهذا الذي البعير أو الشاه أو البقرة، أي حيوان من حيوانات من الأنعام، يشترى ويصنع فيه هذا الصنيع، وتطلب القسمة فيه بالأزلام، فهذا لا يجوز أكله. هذا لا يجوز أكله لأنه قُمر عليه، لأنه دخل في القرعة والقمار، فأصبح خبيث، أصبح كسب خبيث لا يجوز يعني أكله. وكذلك يكون الوجه الثاني من التفسير وأن تستقسموا بالأزلام. كانت العرب لها استقسام بالأزلام، وهي أنها تريد أن تعرف الحظ والبخت المستقبلي عن طريق الأزلام. وهذه 3 أزلام أو 3 سهام، سهم مكتوب عليه افعل، وسهم لا تفعل، وسهم ليس عليه شيء، ما مكتوب عليه أي كتاب. ثم يضعونها في كيس خريطة ويخلطون هذه الأسهم، ثم تكون هذه غالبا ما تكون عند كاهن وعند صنم من أصنامهم. ثم يأتي واحد الذي يريد أن يقدم على عمل ما مستقبلي كزواج أو تجارة أو سفر أو نحو ذلك، من أي عمل يريد أن يعمله، فيقوم يقول أولا أعرف حظي وبختي وأعرف قسمتي ونصيبي هديت. يقوم يأتي عند الإله هذا فيدفع لسادنه شيئا، نذر أو شيء للكاهن، ثم يقول له اضرب لي السهام، أنا أريد أن مثلا أتزوج، فاضرب السهام لي. فإذا خرج افعل، يقول له خلاص الآلهة يعني ترضى عنك فتزوج. وإذا خرج السهم لا تفعل، يقول له خلاص هذا الآلهة غير راضية وحظك الآن سيء، لا تفعل. وإذا خرج السهم الذي ليس عليه كتابة، فإنه يرجع يعيد القرعة مرة ثانية، فيعيد القرعة. فهذا استقسام بالأزلام، وهذا نوع من الشرك
لأنه الظن أن هذا الديت تعرف الغيب ولا يعرف الغيب إلا الله تبارك وتعالى. وفيه كذلك ذهاب إلى هؤلاء يعني الكهنة، وكذلك الظن بأن هذه الآلهة والأصنام التي يصنع عندها هذا الاستقسام إنها على علم بشيء من الغيب. وأن تستقسموا بالأزلام قال جل وعلا ذلكم فسق. ذلكم إشارة إلى كل هذه الأمور فسق، يعني فعل شيء من هذا الذي أحرم الله تبارك وتعالى عليكم فسق. والفسق هو الخروج عن الطاعة، فسق بمعنى خرج عن الطاعة. ومنه سميت الفأرة فويسقة، سماها النبي الفويسقة، وذلك أنها تخرج لتعيث الفساد، تخرج من جحرها لتعيث الفساد، فلم يد. فهذا ديت ذلكم فسق. ثم قال جل وعلا اليوم يئس الذين كفروا من دينكم. اليوم والذي نزلت فيه هذه الآية على النبي صلوات الله وسلامه عليه، وقد نزلت في يوم الجمعة في يوم عرفة، وفي عام 10 من هجرة النبي صلوات الله وسلامه عليه، وكانت الجزيرة كلها قد دخلت في الإسلام، وأذعن الجميع للدين، وأصبح سيف الإسلام يعني على رقاب كل أعدائه من اليهود الذين كانوا بالذل والخسار، وقد أجلوا عامتهم عن الجزيرة العربية، ولم يبق إلا يهود خيبر، يعني هم في مكث مؤقت، فلاحون الأرض يفلحونها أجراء على نصف يعني ما يخرج منها. وبعض النصارى يعني الذين كانوا في نجران، ونصارى قلها في تغلب، والباقي كله قد دانت الجزيرة بكاملها للإسلام، وأصبحت آمنة مطمئنة، وتحقق فيها موعود الله تبارك وتعالى وقول النبي صلوات الله وسلامه عليه يوشك أن تخرج الضعينة من يعني بصرى الشام إلى صنعاء اليمن لا تخافوا إلا الله. الأمن حل كل مكان. قال جل وعلا اليوم يئس الذين كفروا من دينكم. الكفار يئسوا من هذا الدين، يعني أن يستأصلوه وأن ينهوه، بل أصبح هذا الدين يعني فوق كل دين في الجزيرة، بل وأصبح مهيئا لأن يهدد بعد ذلك وينتشر في كل مكان يعني في العالم. فإن النبي قد خرج في السنة 9 بنفسه صلى الله عليه وسلم وب30,000 من أصحابه ليقاتل هرقل عظيم الروم، وأرسل قبل ذلك إلى كسرى عظيم فارس يقول له أسلم تسلم، وإن لم تسلم فإنما عليك إثم الأكارين، فيهدده بأنه لا بد أن يسلم، وأن خيل المسلمين ستأتيه يعني حتما. فاليأس من يعني الكفار يأسوا من الإسلام. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم. يأسهم هو انقطاع رجائهم وأملهم في القضاء على هذا الدين، بل خلاص اشتدت الدين هذا، قويت شوكته واشتد ساعده، واستعصى على الكفار أن يغلبوه وأن يهزموه. اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوا واخشوا. لا تخشوا الكفار واخشوا الله تبارك وتعالى الذي مكنكم هذا التمكين في هذه يعني السنوات القليلة، 10 سنوات فقط. كان الإسلام الذي كان في مكة قبل ذلك ليس له إلا 200 إلى 300 شخص فقط من أتباعه. النبي هاجر وليس ثم يعني ممن آمن به إلا نحو 300 شخص فقط. فإذا به ما في مدى 10 سنوات يدخل الإسلام كل بيت في الجزيرة العربية، ويدين كل الجزيرة العربية، يدخل فيها من عمان إلى اليمن إلى البحرين إلى هجر إلى تخوم الشام وتخوم العراق، كلها دخلت في الإسلام. دخلت هذه القبائل وهذه اليد وأذعنت يعني لهذا الدين.
فأمر عظيم جدا. قال جل وعلا: فلا تخشوهم واخشوني. لا تخشوا الكفار واخشوا الله تبارك وتعالى، فإن الله هو الذي يعني أحق بالخشية، هو الرب الإله الذي كل شيء بيده سبحانه وتعالى. اليوم أكملت لكم دينكم. اليوم، هذا اليوم الذي ناسب نزول هذه يعني الآية، قال جل وعلا: أكملت لكم دينكم. قد كملت الشرائع، وضح الطريق، وضح الصراط، تحددت يعني معالم هذا الدين بكاملها، الصراط إلى الله تبارك وتعالى، كل أنواع الكفر والضلال، كل الكفار والضالين. نزلت الحجة القاهرة التي قتل الله تبارك وتعالى بها كل دين وكل عقيدة مناوئة للإسلام وإلى يوم القيامة كذلك. فكمل الدين اعتقادا وتشريعا وعملا، أصبح كاملا. اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي. النعمة السابغة بإنزال القرآن، إرسال الرسول، إتمام الدين، نصركم على الكفار، كل هذا أتم الله تبارك وتعالى نعمته على عباده المؤمنين أتم النعمة، فقد نصرهم على أعدائهم، جعل الجميع الآن يرهبهم وتحت قهرهم، أتم لهم شريعتهم السمحة السهلة، ما جعل فيها سبحانه وتعالى من حرج ما على أهل الإيمان. أنزل هذا القرآن الذي لا يمحوه الماء ليبقى نور وهداية لأهل الإيمان وإلى آخر الدنيا. فالنعمة السابغة التامة أكملها الله تبارك وتعالى على أهل الإسلام. ورضيت لكم الإسلام دينا. كذلك هو رضي الإسلام دينا لعباده المؤمنين، أنه يرضاه ويكافئ عليه ويحبه لهم سبحانه وتعالى، ويحب من عباده المؤمنين كذلك أن يسلموا له وأن يذعنوا له. ورضيت لكم الإسلام دينا، فهذا اختياره وهذا عطاؤه وهذا منته سبحانه وتعالى. ثم رجع الأمر إلى يعني هذه المحرمات التي حرمها الله. قال جل وعلا: فمن اضطر في مخمصة غير متجاوز في الإثم إن الله غفور رحيم. ذكر الله تبارك وتعالى هذه المحرمات، ثم هنا ذكر كذلك مسامحته سبحانه وتعالى في حال الضرورة، وأن من ألجأته الضرورة إلى شيء من هذه المحرمات، حرمات الأطعمة، فإنه يأكلها بشرط ألا يكون يعني متجانف الإثم، يريد الإثم بهذا، وأنه اضطرته إلى ذلك المخمصة الجوع الشديد المفضي إلى الهلاك. قال: فمن اضطر، يعني ألجأته اللجء الشديد في مخمصة، جوع شديد، غير متجانف للإثم. الجنف اللي هو الميل، يعني لا يريد أن يميل إلى الإثم فيشتهي هذا الأمر ويأكله، يشتهي ما حرم الله تبارك وتعالى، أو يزداد في عن حد الضرورة. فإن الله غفور رحيم. إذا علم الله تبارك وتعالى منها إنما لجأ ليأكل شيء من هذه، من الميتة أو من الدم أو من لحم الخنزير أو من المذبوح لغير الله تبارك وتعالى، ولكنه اضطر إلى أكله اضطرارا ألجأته ضرورة الجوع الذي لا حيلة له يعني في دفعه إلا بأن يأكل شيء من هذا حتى يبقي على حشاشة الحياة، ولا يريد أن يتوسع في هذا، ولا هو محب لأن يعني يميل إلى الإثم. فإن الله تبارك وتعالى غفور كثير المغفرة سبحانه وتعالى، رحيم بعباده جل وعلا. قابل حبر من أحبار اليهود عمر بن الخطاب رضي الله تعالى عنه، فقال له: يا عمر، آية في كتابكم لو نزلت علينا معشر اليهود لجعلنا يوم نزولها عيدا. قال له: هذه الآية لو إنها نزلت علينا اليهود كنا احتفلنا بيوم نزولها وجعلناها عيد نحتفل به كل عام يعني.
فقال له: وأي آية أيها الحبر؟ قال: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. فقال له: إني لأعلم أي يوم نزلت وفي أي مكان نزلت. قال له: أعرف الزمان والمكان الذي نزلت فيه هذه الآية. لقد نزلت على النبي صلوات الله وسلامه عليه يوم الجمعة، يوم عرفة، في عرفة، يعني والنبي قال له يخطب في عرفة، وقال له: وكلا اليومين عندنا عيد. قال له: هذا اليوم الذي نزلت فيه الحمد لله عيد، في يوم الجمعة عيد عندنا، عيد في كل أسبوع، وكذلك اليوم الذي نزلت فيه هو يوم عرفة عيد المسلمين، فهذا من أيام الحج الكبرى، وهو أعظم يوم طلعت فيه الشمس، والمسلمون يحتفلون أيما احتفال يعني في هذا اليوم بما من الله تبارك وتعالى عليهم، الواقفون بالوقوف فيه ودعاء الله تبارك وتعالى، وبما يعني أفاض الله وأكرمهم سبحانه وتعالى من الوقوف بعرفة وأداء الحج والعمرة، ومن هم خارج عرفة شرع لهم أن يصوموا في هذا اليوم، أن يحتفلوا في هذا اليوم. يقول يعني لا نحتاج إلى يعني اقتراحكم، ونحن بحمد الله تبارك وتعالى هذه الآية قد ناسبت ونزلت في أشرف أيامنا وأحسن أيامنا، وهو يوم عيد عندنا. ثم قال تبارك وتعالى: يسألونك ماذا أحل لهم، قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله فكلوا مما أمسكنا عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب. ذكر الله تبارك وتعالى المحرمات، وهنا شرع سبحانه وتعالى في ذكر المباحات بعد أن سأله: إذن هذا عرفنا المحرمات ماذا؟ يسألونك يعني الصحابة ماذا أحل لهم، ما الذي أحله الله تبارك وتعالى لهم؟ فقال جل وعلا: قل أحل لكم الطيبات. وهنا كلمة الطيبات جنس واسم يجمع كل طيب، والطيب من الطعام ومن الشراب ومن اللباس ومن كل هذه المباحات، هو ما زادت منافعه على مضار. كل ما زادت فيه المنافع على المضار، كان فيه مضرة قليلة لكن منافعه كثيرة، فهو من الطيبات، أو كان خالصا في الطيبة وليس به ضر ما، فهو من الطيبات. كل أحل لكم الطيبات، كل الطيبات. مفهوم هذا أن الخبيث وهو ما زادت مضاره على منافعه قد حرمه الله تبارك وتعالى، وقد جاء في وصف النبي محمد صلوات الله وسلامه عليه أنه جاء بالشريعة التي تحل الطيبات كلها، كل الطيبات، وتحرم الخبائث كل الخبائث، كما في قول الله تبارك وتعالى: الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. ثم ذكر الله تبارك وتعالى أيضا نوع من أنواع الذي أباحه الله تبارك وتعالى وجعله معطوف على هذه الطيبات. قال: وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله. الجوارح إما الجوارح التي هي يعني ذوات الأنياب والمخالب التي تصيد بهذا، كالأسد والفهد وكلاب الصيد، وكذلك الصقر والبازي ونحو ذلك من يعني الطيور التي تستخدم للصيد. وما علمتم من الجوارح مكلبين، أي تصيدون بالكلاب، كلاب الصيد، تعلمونهن مما علمكم الله. هذا أول شرط
من إباحة الصيد عن طريق هذه الجوارح. أول شيء لابد أن تعلمها مما علمك الله تبارك وتعالى كيف تصيد لك، لتصيد لك. تعلمونهن مما علمكم الله فكلوا مما أمسكنا عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب. ولأن هذه الآيات فيها يعني مجموعة من الأحكام وقد أدركنا الوقت، فإن شاء الله نعود إلى هذه الآية في الحلقة الآتية. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم من كل ذنب، وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.